دي انا هاخد اتنين لماما. يا رب البت فين تاخرت يا ماما؟ البت فين يا رودي؟ كل ده قلت ارانب، قلت لك ارانب ما شاء الله. بس جاي انت عشان بخاف. ايه ده يا رودي؟ ده ايه ده طوب؟ انا والله كانوا ارنبين في المكان اللي هناك وجبتهم. مكان ايه يا رودي؟ مكان ايه يا بنت؟ فين المكان اللي هناك؟ هناك؟ اوعى تكون رحت المكان المسكون. مسكون؟ سامحيني يا ماما، لازم اعرف المكان المسكون ده، لازم اعرف الارانب ازاي بقت حجر. وانت اللي خرجتيني، عشان كده انا هديكي تلات امنيات احققهم لك. بجد؟ مش هينفع احلف عشان ما تحرجش. كنت في بجد؟ هتحرج. طب بس اول امنيه عايزه يبقى معايا فلوس كتير وابقى غنيه. تمام. تاني امنيه؟ تاني امنيه عايزه الناس كلها تبقى طيبه زي. تالت امنيه؟ عايزه اتحب. يلا نبتدي باول امنيه. يلا يا ماما، ايه الفلوس العسل ده؟ بصي انا في واحد بيحبني وعايز اتقدم لي. وده مين؟